اكو وحدة هسه قاعدة تغني، وهاي الوحدة شو اسمه دائما تقول انا احبك واعزك وما ادري شني، او هاي الوحدة. اوقف، ايش تريد عندي؟ اغني، الطم، ارقص، شو تريد؟ شو تريد؟ انت شو عليك يا اخي؟ يا اخي انت شو عليك؟ مو انا اقول ايش عليك، مو انت مرات تكذبين وتبالغين، تقولي لي انت الكل بالكل، انت عمي، انت جدي، انت خالي، انت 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 انت، ها، وهسه تقولي انت ايش عليك. خوش، انا بالنسبة لي راح ارفع ايدي منك وما لي علاقة بيك. خوش، من هاي الساعة بعد ما لي علاقة بيك. شلون اكو ناس طيزتها وما لي علاقة بيها ولا اشتريها بقطوف، وما لو يصير ابن علي بن ابي طالب، ها، عليه السلام، ولو تنزل آية قرآنية، تفهمين الآية القرآنية؟ اي حالك حال اللي حرقت ورقتهم واللي انطووا. وبنعرفهم هذول اللي حرقت ورقتهم وبعد ما تحترمهم. بس طيب خلينا نسولف. وقف، حكيت انت، خلينا نسولف. ها، اجي دوري، اجي دوري. ها، فشنو؟ عادي خليني انا، المهم عندي شخصية وعندي لسان وعندي كل شيء، يعني اقدر اجاوبك. المهم، ها، حالك حال اللي قرأ عليهم لو آية قرآنية تنزل ترى ومنقفل أقفل، وحطيتش بعد؟ أدري. إيه. ليش؟ أنت من تقفل قفل عادي، شايف القفل من بالمفتاح ينقفل؟ إيه. أنت عادي. ومن هيك راح شلون راح اتعامل وياك؟ عادي. إيه. عادي. ومو شرط ترى اجرحنك بكلام، لا انا عندي، انا لا اجرح بكلام، عندي هواي اسلوب وياك. والله اجرحك بكلام. إيه، ادري. انا اضرب واذي بكلامي، ما اضرب الواحد واذي نفسي واذي.